العلمية صديقنا الشاعر عبد السلام جاد الله، وهو فلسطيني من بيسان، ومن ديوانه طرقات على باب البحر، ويعمل معنا هنا صديق لنا زميل في جريدة الوطن وفي الإذاعة القطرية. يقول: اسمي عمر، اسم يلازمني كلون الشمس في غصن الكرز، كشقيقتي في العيد تضحك كلما قفزت، فبعد القفز يرتطم الخرز. اسم كأيام الحصاد، كفرحة الفلاح لو خاف الوباء على الدوالي فاحترز. اسمي عمر، أحببته كترددي في البوح عن اسم الحبيبة، وكصوت جارتنا تنادي طفلها: اذهب بني إلى عيون الحقل واحتضن الحقيبة، فأبوك منتظر لبعض الماء والخبز الطري. تتنهد الأم الحزينة حين يبتعد الصبي، وتلف حول الدار نظرتها الكئيبة، لا شيء فوق الرف ترسله ولا حتى زبيبة. اسمي عمر، اسمي عمر، من قرية لا شيء فيها غير أحلام الصغار، تغفو قليلا في الظلام لكي تغني في النهار، لا تعرف المدن التي شربت دموع رجالها وتدثرت بجلودهم، وتجشأت أطفالهم مرقا تكون من أمانيهم ومن لحم الصغار. اسمي عمر. الإسرائيلي بيقول له: وضح كلامك واختصر، بالأمس كنت تجوب حارات الضجر، تجري وراء جنودنا، خبأت في يمناك مقلاعا وفي اليسرى حجر. أي الجهات وراءكم؟ قل لا تخف، نعطيك مليونا ملايينا، ستكون مختارا على كل القرى، هيا اعترف. ديفيد، احضر كؤوس الشاي او بعض السجائر، فالضيف مضطرب وحائر، وعبارة المليون تغري كل اصحاب الضمائر. عمر يجاوب: سأقول شيئا واحدا يخفيه عنكم كل ثائر، آمنت بالمليون لكن إخوة ماتوا على أرض الجزائر، آمنت بالمليون لكن نحن ندفعها لكم جثثا بأبواب المحاجر. آمنت بالمليون لكن إخوة ماتوا على أرض الجزائر، آمنت بالمليون لكن نحن ندفعها لكم جثثا بأبواب المحاجر، آمنت بالمليون أطفالا أياديهم خناجر، آمنت بالمليون أبطالا نقدمهم لتظل جامعة العروبة تستحم بصمتها، ويطل وجه الحل من خلف الستائر. عشق العروبة هكذا، تخفي الغرام ولا تجاهر. آمنت بالمليون لكن خطوة تمتد في عمق التراب ولا تغادر، آمنت بالمليون شعبا حين يخذله السلاح يعيد أرضا بالأظافر. الحرب دوما علمتنا، في الحرب نخسر نصفنا، والصمت مجمله خسائر. اضربه يا ديفيد، خذ هذه يا ابن التعاسة والمرض، ستموت مرات لأنك تعترض. الحل في يدنا والحرب في يدنا، جئنا لنمحوكم، سنشد أعينكم لتحقيق الغرض. ابصق دما فوق الجدار واشرب حريق الانتحار. خذ هذه، علقه في الكرسي، اشعل فيه كل الكهرباء، ناوله بول الآخرين إذا احترق، أو قال: من عطش العذاب أريد ماء. موت الفلسطيني يمنحنا الرجاء. والآن قل ما اسمك؟ اسمي عمر. اقطع ذراعي والتهمها إن أردت، فلي شقيق ينتصر. اقطع ذراعي والتهمها إن أردت، فلي شقيق ينتصر. البحر أشربه دما وأرشه مطرا نديا، ينمو به جسدي قصيدة، أو صخرة تعطي صغار مدينتي 1000 حجر. سيروا حفاة إخوتي، القوا عليهم أحذية، لا تجزعوا، فسخونة الدم فوق وجهي سوف تغدو أدوية. لا تسألوا عني كثيرا واستمروا، فأنا أموت معانقا وجعي حتى تمروا. نحن البداية والنهاية والقرار، نحن الفدائيون، لا نهتم بالموت المخبأ في الزوايا أو بالحراب تشق صدرا فيه آلاف القضايا. لا نتقي مضغ الزجاج ولا نخاف من الشظايا. اسمي عمر. يا أيها العربي لا تخجل، ترقب وانتظر،
نعشي من البلوط مصنوع وأكفاني بغرفتنا الوحيدة أمي مع الجارات تنسجها لتظل ناصعة جديدة. أرأيت أما تنسج الأكفان من أجل الرضيع، وإذا كبر حفظت مقاس الطول، فالنسيان يزعجها وأفعال القدر. وإذا تبدى الصبح من فوق الجبال نادته في فرح: تعال البس ثياب العرس يا ولدي، تفجر كالرجال، أخبر خطيبتك الجميلة أن الزفاف طريقتان، إما ولادة أمة أو موت كل الأقحوان. أنا شكر لكم وأكتفي بهذا لأن القصيدة طويلة.